وقف موسى عليه السلام وبنو إسرائيل يصلون صلاة الاستسقاء، فبعد ما صلوا ما نزل المطر، فسأل موسى الله عز وجل فقال له الله: لا أستجيب لك ولا لمن معك، فبينكم عبد يعصيني منذ 40 سنة، منعتم المطر من السماء. فقال موسى: وماذا نفعل؟ فقال الله عز وجل: أخرجوه من بينكم. فقال موسى عليه السلام: يا بني إسرائيل، بيننا رجل يعصي الله منذ 40 سنة ولن ينزل المطر حتى يخرج. فعرف العبد نفسه. وش قال العبد بينه وبين نفسه؟ قال: يا رب، أنا اليوم إذا خرجت بين الناس فضحت، يا رب ليس أمامي إلا أن أتوب إليك فاغفر لي واسترني. فبعدها يا جماعة نزل المطر. فقال موسى: يا رب، نزل المطر ولم يخرج أحد. فقال الله لموسى: نزل المطر بفرحتي بتوبة عبدي الذي عصاني 40 سنة. فقال موسى: يا رب، دلني عليه لأفرح به. فقال الله لموسى: يا موسى، يعصيني 40 سنة وأستره، أيوم يتوب إلي أفضحه؟